أي أخطر 5 حيوانات على البشر في العالم مثل البعوض يعد من أخطر المخلوقات، إذ ينقل أمراضا مميتة كالملاريا والحمى الصفراء ويتسبب في موت مئات الآلاف سنويا. ثم هناك الأفاعي السامة التي تقتل بسمها القاتل أكثر من 50 ألف إنسان كل عام. أما التماسيح فهي من أشد المفترسات ضراوة وتهاجم البشر قرب الأنهار والبحيرات. ولا ننسى فرس النهر الذي يبدو مسالما لكنه يقتل مئات الأشخاص سنويا بسبب قوته وعدوانيته. وأخيرا الكلاب المصابة بداء الكلب، فهي تتسبب بآلاف الوفيات عالميا إذا لم يعالج المصاب بسرعة.